إذا عندك فرد مشكلة، هذا شيء مجرب. موسى بن جعفر يذكر الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد، يقول أكو فرد حرمة، هاي الحرمة ابنها سجنوه ظلما وعدوانا، أخذوه بالسجن الأظلم. يقول طلعت شايطة من بغداد وجت القبر موسى بن جعفر، شايطة مرة وليتها أخذوه، وجتها الأخبار يمكن يعدموه، يمكن سجن مؤبد، وبس الواحد عته، وهذا مسكين ما مسوي شيء، ويا ناس يعني ياخذونهم ظلما وعدوان، هو بريء. على كل حال طلعت هاي الأموال ده بعد، يقول شاقة جيبها وهذا متخربط أحوالها وحافية، تركض من بغداد القبر الإمام الكاظم، بعيدة مسافة، ايه هواية مو شي سهل، ايه، وتركض وتصيح يا باب الحوائج يا موسى بن جعفر خلص ولدي. تلقاها واحد من أهل الخلاف، قال لها ايش عندك بيك؟ قالت له هاي القصة وانا رايح لموسى بن جعفر يخلص وليدي من السجن. قالها موسى بن جعفر هو مات بالسجن وما فاد روحه، يفيدك إلك؟ موسى بن جعفر مات بالسجن وسموه بالسجن ومات وما نفع روحه، شلون ينفعك انت على عقلك الحفا؟ لسه بعدكم بهالعقليات. يقول من سمعت قامت تركض وهي تصيح يا غريب السجون يا ما فارقت الحياة مسموم، يا باب الحوائج خلص ولدي. يقول دخلت حرم الإمام وطلعت، وإذا باب الصحن يتلقاها المبشر بنجاة ولدها. بركات الإمام. أكو واحد يتوجه إلهم يوم يرد خايب يا عمي.